عمرك حصل لك موقف وانت صغير وعلم معاك ومش قادر انك تنساه؟ اكيد حصل لك. والمواقف المرعبة اللي بتحصل في حياتنا كتير جدا، وانا شخصيا حصل معايا موقف مرعب جدا جدا وانا صغير، عايز احكي لكم عليه. والموقف ده حصل لي حقيقي فعلا. انا وابويا الله يرحمه كنت صغير وقتها، كان عندي حوالي 11 سنة، وكانت المنطقة عندنا اسمها الملكة فيصل، لسه جديدة، مفيش غير بيتنا وبيت تاني جنبه بيت واحد اسمه عم ابو عادل، وكانت المنطقة كلها زراعة. المهم واحنا راجعين بعد صلاة المغرب كان في خوص من القش، حاجة كده شبه الكوخ في طريقنا وسط الزراعة، وفجأة واحنا ماشيين لقينا واحدة ست عجوزة قاعدة جنب الخوص بتقول لابويا معلش يا ابني شايلني المشنة ديت، والمشنة ديت اللي بيحطوا فيها الاكل بتاعهم. ومرة واحدة وهو ابويا بيشيلها المشنة وبنبص وشفنا منظر مرعب، لقينا عينيها حمرا زي عين الشيطان والعياذ بالله، ورجلها شبه رجل المعزة. ابويا عرف انها جنية، راح شدني من ايدي وجري بسرعة لحد ما وصلنا قبل البيت بشوية، وفجأة نلاقي رجل عجوز دقنه بيضة ولابس جلابية لونها اسود، وراح وقف ابويا وقال له في ايه يا ابني بتجري ليه انت وابنك، ومالك مخضوض كده ليه؟ ابويا لسه بيقول له اصل احنا قابلتنا جنية وعينيها حمرا، قال له زي عيني كده. وفجأة الراجل العجوز اتحول للست العجوزة، وفضلنا نجري لحد ما وصلنا باب البيت، وابويا خبط على الباب بكل قوته. امي فتحت الباب وهي مخضوضه، قالت له مالك في ايه؟ حكى لها على اللي احنا شفناه، قالت له ما تبقاش ترجع متاخر ومعاك الواد. وحمدنا ربنا ان احنا راجعين سالمين من غير الجنيه ديت ما تاذينا. وديت كانت قصتي مع ابويا والجنيه بتاعت الغيط. ولو حد من حضراتكم عنده قصه او موقف رعب حصل معاه يبعت لي في التعليقات وانا هحكيها في قصه باسم صاحب القصه. يا رب قصتي تكون عجبتكم، واستنوني مع قصص من الواقع حصلت ليكم او لحد من اصحابكم. وشكرا لحضراتكم على حسن المتابعه والاستماع. شكرا لكم، شكرا.